أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. بسم الله الرحمن ما شاء الله. محل كيف هنا كيف ولما تطلب لطيق. نعم أنا عندما أريد أقول لك نعم لطيق. الله يفتح عليك. इस तरह करीब है वो भी करीब कर देते हैं। हेलो भाई कोई करीब कर दें। إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. فاسعوا إلى ذكر الله. الله يفتح عليك. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم. سبحان الله. الله يفتح عليك. حقا. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إن شاء الله. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الله يفتح عليك يا مولانا. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع وذروا البيع ذلكم خير لكم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله ما شاء الله. الله يكرمك. بارك الله فيك. ما شاء الله. عزم الله. ما شاء الله. احسنت يا مولانا. ما شاء الله. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله ما شاء الله. ما شاء الله. جميل جدا. ما شاء الله. ما شاء الله. جميل جدا. احسنت يا مولانا. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. احسنت. واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما كل ما عند الله خير كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك يا مولانا. وإذا رأوا تجارة
أنت تتعب. الله يفتح عليك يا مولانا. شكرا. مبروك مبروك يا الله مولانا، ما شاء الله بارك الله في عمرك وجمالك يا مولانا. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. ما شاء الله ما شاء الله. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. الله يفتح عليك. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. الله يفتح عليك. الله يكرمك. بارك الله فيك. عليك يا مولانا. ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. ما شاء الله. وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر أحسن الله يفتح عليك. ما شاء الله. عليك. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله الله. لا إله إلا الله. لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم
إن شاء الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله يرفع عليك. الله يكرمك. ما شاء الله. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك رجعا. صدق الله